Bonjour à toutes et à tous mes amis chez Cuisine Malia, vous êtes les bienvenus. Aujourd'hui mes amis, je vous propose une recette de génoise, une recette magnifique, on peut préparer n'importe quel gâteau avec. Suivez-moi à la cuisine et on va voir qu'est-ce qu'on va utiliser comme ingrédients. مرحبا بكم صحابي وحبابي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا وصفة جينواز، وصفة مزيانة على الاخر، وصفة تكون بها اي نوعية متاع جاتو ناجحة 100%. تابعوني لكوجينة نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. المقادير للوصفة متاعتنا، انا باش نحضر جاتو العشرة من الناس. خذيت 8 كعبات بيض، 8 مغارف سكر، 8 مغارف متاع فرينة، 8 مغارف ماء، 8 مغارف زيت مائدة. البارفان انت محرار تعملوا واش تحبوا انتم. وعندنا ساشي متاع خميرة جاتو ب 11 غرام. هذايا مكان للجنواز متاعتنا صحابي وحبابي. Les ingrédients pour notre génoise mes amis. Alors, il me faut 8 cuillères de farine, 8 cuillères de sucre, 8 cuillères d'eau, 8 cuillères d'huile végétale, un sachet de levure chimique et le parfum, vous êtes libre, vous utilisez n'importe quel parfum que vous souhaitez, c'est-à-dire la vanille, citron, n'importe. Moi aujourd'hui j'ai choisi le parfum de la fraise parce que mon gâteau il est avec les fruits rouges. Là mes amis, j'ai partagé les œufs en deux, c'est-à-dire le jaune tout seul et le blanc tout seul. Je parfume le blanc d'œuf et après je prends mon batteur et je le fais monter jusqu'à qu'il soit en neige. هنا خديت زوز صحافي وقسمت البيض متاعي على زوز مراحل، يعني الابيض وحده والاصفر وحده. الابيض فوحته بريحه الفريز ونطلعوه بالباتور متاعي راكم تشوفوا حتى يطلع مليح. هذايا هو راهو سر الجنواز نتاعتكم كيفاش مش تكون ناجح. يعني يلزمكم تخدموا البيض وحده والاصفر وحده. لهنا ما غير ما نغسلوا الباتور متاعنا، نركضوا الاصفر متاع البيض شويه برك مش حاجه كبيره، ومن بعد نزيدوا الفارينه والسكر والماء والزيت ونزيدوا نعاودوا نركضوا من الاول وجديد. الماء ردوا بالكم تعوضوه بماء زهر، راهو يلزمكم تحطوا الماء، يعني الماء هذيك حكمه في الجينواز هذه باش تجيكم ناجحه. هنا راكم تكيلوا ب8 مغارف نتاع سكر، 8 مغارف نتاع فرينه، والمغرفه تكون معناها ماهيش شويه برك، يعني تكون معبيه بالكدا بالكدا. نصيحة بالله للمبتدئات وإلا لأي واحد باش يحضر نوعية متاع جاتو خاصة نخسروا وباش الجاتو متاعنا يكون ناجح. يعني راهو ماهوش الفايدة باش ناخدوا المكونات شنو في الجينواز، راهو كيفاش تخدمت الجينواز، يعني باش الجاتو يكون ناجح ويشرفكم. خاصة احنا وقتاش نحضروا الجاتو نحضروه في مناسبة، في عيد ميلاد، في صحاب وحباب المؤمنين. معناها ماهوش هذايا كيك متاع فطور صباح، ولا هذه مش نحضروه عيد ميلاد باش تلم عليه الناس، باش لما تحطيه على طاولة باش يكون مزيان يلزم يكون ناجح. يعني ثبتوا في الوصفة كيفاش تخدمت من الأول حتى الآخر باش الجاتو متاعكم يكون ناجح. هذه نصيحة، يعني راهو مش الفايدة باش ناخدوا المكونات في الجينواز وإلا في الجاتو ونبدو نخدموا احنا إذا كان خاصة إذا كان ما نعرفوش، ما نبدوش نخدموا كيما نحبوا. احنا نتبعوا الوصفة بشوية بشوية الفيديو حتى يكمل ونتفرجوا على الوصفة متاعتنا كيفاش تخدمت. لهنا الفرينة متاعتنا لازم باش تغربلوها، أول حاجة نظافة، وثاني حاجة تهبط الفرينة في عقلها على الخليط هذاك. Une fois que j'ai bien battu le jaune d'œuf avec les autres ingrédients, j'ajoute les 8 bonnes cuillères de farine tamisée. Là, je prends le sachet de levure de 11 grammes. Je prends à nouveau mon batteur et on va battre tout le mélange ensemble jusqu'à je vois le jaune d'œuf qu'il devient presque blanc.
زدت 11 جرام تاع الخميرة الجاتو، خذيت الباتور متاعي ونخلط بالقدا حتى نشوف الخليط معناها متاعي ولا محسوب أبيض كما تشوفوه. بعد ناخذ الصحفة ونزيدو عليك الأبيض متاع البيض اللي ركضته وحطيته على الشارع، ورد بالي نخلط في عقل عقلي، مانيش مزروبة بالمغرفة ونبدأ خلط في عقل عقلي. ما تاخذوش الركاض وتركضوا بالركاضة، لا، بيديكم بالمغرفة وتخلطوا في عقل عقلكم، وتشعلوا الفور على 180 درجة، خاطر هي الحقيقة ما تطلبش وقت باش تطيب. يعني أنا مش طيبها على 4 مراحل. أنتم سواء تحبوا الجاتو مش تعملوه كيفاش الفصالة متاعو ولا كيفاش مش انتم مش تحضروه، الجنواز توها حاضرة باش نطيبوها، مش تعملوا على مرحلة مرحلتين 3 4، انتم كيفاش مش تحبوا تحضروا الجنواز متاعكم. المهم الخليط متاعنا حاضر والفور شعلناه على 180 درجة، ومش نحطوه في الفور مدة 10 دقائق لا أكثر ولا أقل. البلاتو متاعكم تدهنوه بشوية زبدة وإلا بزيت وإلا ديمولاج، هاكم تشوفوا بالطريقة هذه يلزم تخلطوا كالجنواز الخليط الكل تخلطوه بالطريقة دي خفيفة معناها مامبيكابل. Une fois le jaune d'œuf il est bien mélangé avec la farine, je prends le blanc d'œuf et je mélange les deux ensemble. Là, je prends mon plateau, je l'étale avec des moulages ou un peu de beurre. J'allume mon four à 180 et je vais partager ma génoise en 4 parties. Une fois mon plateau il est prêt, je le mets au four entre le 5 et 10 minutes à 180. Il ne faut pas dépasser 10 minutes. Il faut surveiller votre four. Et cette recette de génoise, on peut le préparer 2-3 jours d'avance avant de préparer le gâteau. On peut même le congeler. لهنا نحضر بابي كويسون باش نخرج الجنواز متاعي. انا ديما كذاك مش نحضر الجاتو وباش ما نبداش مزروبه، نحضر الجنواز نخليها تبرد في عقلها، نحطها في الفريجيدير نهار نهارين ما ثم يقع لها حتى شيء، نجمو نحطوه حتى في الكونجيلاتور. معناها الجنواز بتاعتكم تحضروها وتحطوها في الكونجيلاتور ما يقع لها حتى شيء، تبدا مخدومه على قاعده وتحطوا ما بيناتها ما بين الطبقه والطبقه البابي كويسون ما يقع لها حتى شيء، وتجبدوها من الفريجيدير وتحضروا الجاتو نتاعكم راحتكم، ما عندكمش حتى ضغط. هاكم تشوفوا الجنواز ناجحة 100%، ثم عندها حتى شيء تشوفوا كأنها كريب لدرجة النجم ونطوها على 2، ما فيهاش معناها حتى نقاش. الجنواز هذه قيدوها عندكم، راهي وصفة ممتازة على الأخر، والجاتو يكون ناجح 100%. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre génoise elle est prête. Si une recette, vous pouvez le noter, elle est 100% réussie. D'une façon qu'on peut le plier en deux. On dirait une crêpe. La plupart des recettes des génoises, lorsqu'on prépare un gâteau avec des génoises, on l'étale avec un peu de lait ou de sirop pour qu'elle soit mou. Celle-là, on n'a pas besoin ni de lait, ni de sirop, ni de rien du tout. Elle est magnifique, elle est bien réussie. Comme vous voyez, elle est parfaite. Avec cette recette des génoises, j'ai préparé 2 sortes de gâteaux, vous allez le voir à la fin de la vidéo. La première avec des fruits de bois et la deuxième avec des pistaches. Si vous voulez voir la recette dès le début jusqu'à la fin, vous pouvez le trouver sur ma chaîne Cuisine Malia. Si vous avez aimé ma recette des génoises, n'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis et la famille, laissez des commentaires, mettez la cloche en marche pour que ne vous ratez pas mes recettes et mes idées. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, n'hésitez pas, je réponds à vos questions. Je vous souhaite une bonne soirée et à bientôt. الجنواز متاعي حضرت، خليتها بردت، من بعد حطيت ما بيناتها ما كل طبقة حطيت بابي كويسون باش ما تلصقش على بعضها وبنظافة وعفافة، وباش نحطها في الفريجيدير. وقت اللي باش يظهر لي نجبد نحضر الجاتو متاعي. النجم نحطوها حتى في الكونجيلاتور، على شرط نحطوها كل طبقة في ساشي. وقت الحشتنا نجبدو، وقت الحشتنا نحضروا الجاتو متاعنا. يعني راهو تنجم تحضروا حتى بطبقتين. انا حقيقة الجاتو اللي مش نوريهولكم اخر الفيديو خدمته ب4 طبقات، واحد منهم بالفستق
والاخر بغلال الغابة. اذا كان تحبوا تشوفوا الروسيت من الاول حتى للاخر راهي موجودة على القناة مع تاعي، تدخلوا وتشوفوا الوصفة كيفاش حضرت الجاتو هذايا من الاول حتى الاخر بالجنواز. هذه اللي وريتها لكم توا، العديتها توا، هذه خدمت بها الجاتو في اخر الفيديو. إذا كان عجبتكم الوصفة ما تنسيوش تبارتاجوا الفيديو مع الأصحاب والأحباب، تحطوا الكومنتير، تحطوا الكلوش هذاك يمشي باش أي وصفة نحطها راهي تبدو في بالكم بها. إذا كنت تحبوا تتصلوا على الانستغرام ولا الفيسبوك ولا تحبوا تسألوا أي سؤال راهو أنا بصدر رحب نجاوبكم. أصحابي وحبيبي ما يبقى لي كان نقول لكم تبقوا على خير، وإن شاء الله تحضروا الجاتو هذايا في الأفراح والمسرات وأنتم ملمومين مع العائلة والأصحاب والأحباب. ما يبقى لي كان نقول لكم بسلامة وشهية طيبة، وإن شاء الله نقابلوا في روسات ما أحسن وخير.